في إبريل 2026 وقف CTO أوبر رافن نابولي قدام الإدارة وقال لهم ميزانية ال AI بتاعتنا لسنة كاملة خلصت في 4 شهور. بالرغم من إن سعر ال AI توكن انخفض بأكتر من 97% في خلال 3 سنين، وده أسرع انهيار في تاريخ صناعة البرمجيات كلها، إلى إن فواتير ال AI في الشركات الكبرى طالعة للسما. جارتنر بتقول إن الإنفاق العالمي على ال AI هيوصل ل 2.6 تريليون دولار في 2026، زيادة بنسبة 47% في سنة واحدة. طب ازاي سعر التوكن بينزل وفواتير الشركات بتضرب بالشكل ده؟ ايه بقى اللوجيك ورا القصة دي؟ وازاي نعرف اذا كانت الشركة بتصرف بعقل وبتتحكم في التكلفة دي ولا بتحرق فلوس وخلاص؟ انا عبير سويلم، وده بزنس جلوبال بودكاست اللي بنفكك فيه ازاي الشركات الاستثنائية بتتبني وازاي بتنافس وبتكبر وليه شركات بتعيش لفترة طويلة بينما غيرها بيختفي. لما شات جي بي تي 4 انطلق في 2023 كان بيكلف $30 لكل مليون توكن. النهاردة في موديلات بنفس المستوى بتتكلف أقل من $1 للمليون توكن، يعني الأسعار فعلا نزلت بشكل كبير. طب ليه بقى الفاتورة بترتفع؟ في أول سنتين من عصر الذكاء الصناعي التوليدي اللي هو Generative AI كانت الشركات بتستخدمه بإن الموظف يكتب سؤال الموديل يرد عليه وهكذا، فدي كانت تكلفة بسيطة جدا. ولكن لما ظهر الذكاء الاصطناعي العامل اللي هو Agentic AI، ده بقى مش بس موديل بيرد على سؤال، ده نظام بيفكر وبيخطط وبينفذ خطوات كتير من غير ما يحتاج مساعدة أي حد في النص. بيقرأ كود بالكامل، بينشر فيتشرز على فايلز كتير، بيعمل تستس في الكود، بيصلح ايرورز. فكأنك بالظبط عينت موظف بتقول له يعمل ايه وبتروح تاكل تشرب وترجع تلاقيه خلص اللي انت قلت له عليه. بس بقى المشكلة انه ال AI agent بيحتاج من 5 ل 30 ضعف عدد التوكنز اللي بتستخدم في المحادثة العادية، لان كل ما العميل يتخذ خطوة جديدة الايجنتك AI بيبعت للموديل كل الكونتكست من الاول، كل ملف قراه وكل تعديل عمله وكل رسالة ايرور وتاريخ المحادثة كله. فبالتالي الخطوة الأولى ممكن تحتاج 5000 توكن، ولكن الخطوة التلاتين ممكن توصل ل 25 و 30 ألف توكن في المرة الواحدة. فطبعا الايجنتك AI بيستخدم التوكنز بجنون، وهو ده أصل مشكلة ارتفاع فاتورة ال AI في الشركات. أوبر شجعت موظفينها على استخدام ال AI بأقصى طريقة ممكنة كما يحلو ليهم، وده اللي خلى الميزانية خلصت في 4 شهور. اللي حصل إنه في ديسمبر 2025 أوبر طرحت كلود كود على حوالي 5000 مهندس عندهم، وعملت لهم كده ليدر بورد داخلي، وكانت بترتب الفرق على مين أكتر حد بيستخدم أدوات ال AI. ففي شهر فبراير 32% من المهندسين كانوا بيستخدموا الأداة، في مارس وصلوا 84%، في ابريل ميزانية السنة راحت. السي تي او ساعتها قال انه مصدوم ورجع كده يفكر تاني، لانه فعلا ميزانية الاي اي اللي هم كانوا حاطينها للسنة خلصت في 4 شهور، وده كان شيء غير متوقع بالمرة. طيب بما ان بقى الشركات بتدفع اللي وراها واللي قدامها على الاي اي كده، اكيد بقى الموردين اللي هم بيعملوا نماذج الذكاء الاصطناعي بيكسبوا مكاسب فظيعة. في الحقيقة مش قوي. يمكن شركة انتروبيك اللي هي developed كلود كانت ذكية جدا وقدرت تعمل فلوس كتير من الموديل بتاعها، إلا إنها لسه ما وصلتش لأهدافها في الربح. أرباح أنتروبيك في 2024 كانت سالب 94%، ولكنها عليت ووصلت ل 40% في 2025. أما بقى Open AI فهي بتحرق 14 مليار دولار في السنة من رأس مال المستثمرين، وبتتوقع إنها تحرق ما يتجاوز ال 115 مليار دولار تراكميا لحد 2029 على ما تعمل أرباح. طيب ليه بقى المصاريف المهولة دي؟ السبب هو البنية التحتية. كل برومت، كل لوب الايجنت بيعملها او تحليل بتعمله بسياق طويل وليه تاريخ طويل بتشتغل على مجموعة من الجي بي يوز اللي بتتكلف مبالغ ضخمة في البناء والتشغيل. الفكرة بقى ان الجي بي يوز دي اصلا صممت للتدريب وليس للاي اي انفيرنس، وده الرد على وخدمة ملايين المستخدمين في نفس الوقت. التدريب والانفيرنس دول مشكلتين حسابيتين مختلفتين تماما. التدريب محتاج معالج قوي، والانفيرنس على نطاق واسع محتاج ثرابوت
أو قدرة على خدمة أعداد ضخمة من الطلبات بكفاءة وتكلفة منخفضة. فالصناعة دلوقتي مهتمية إن هي تبني هاردوير مخصوص للإنفيرنس. فمثلا انفيديا أطلقت رابن اللي بيشغل الإنفيرنس بتكلفة أقل 10 أضعاف لكل توكن عن الفيرجنز السابق، وكمان بيدرب الموديلات بربع عدد الجي بي يوز المطلوبة. طيب تأثير بقى الشرائح المتخصصة دي ايه؟ شركة ميد جيرني مثلا نقلت من انفيديا جي بي يوز لتي بي يوز الجيل السادس من جوجل، وده خلاها خفضت تكاليف الحوسبة الشهرية من حوالي 2.1 مليون دولار ل 700 ألف دولار، ده انخفاض 65%. طبعا تحسينات الهاردوير موجودة ولكنها بتاخد وقت وفلوس كتير جدا، وهتاخد وقت عقبال ما ده ينعكس على تكلفة ال AI في المؤسسات. ألفابت مثلا رفعت توقعات صرفها على ال AI في 2016 ما بين 180 ل 190 مليار دولار، وده أكتر من ضعفين اللي صرفته في 2025. كذلك مايكروسوفت، كذلك أمازون، كذلك ميتا. اكشولي تقديرات البنوك إن في 2027 هيتجاوز مجموع الإنفاق الرسمي لشركات التكنولوجيا الكبيرة التريليون دولار. طبعا الصرف الجنوني ده بسبب ان الشركات عايزة تبني طاقة استيعابية للطلب اللي لسه جاي، ولكن ده بيحصل دلوقتي من غير تحقيق ربح كبير واحيانا بخسارة. فمع ارتفاع فواتير ال AI في الشركات الى ان الاسعار دي ما زالت مدعومة، والموردين هدفهم ان هم يكسبوا حصة سوقية ويبنوا عادات استخدام، ولكنها لا تعكس تكلفة التوصيل الحقيقية بالكامل. طيب المستثمرين بقى هيفضلوا يدفعوا كده لحد امتى؟ بالنسبة بقى للمستثمرين فهم بين نارين. الشيء الإيجابي إن الطلب على ال AI بيزيد بشكل كبير جدا سواء كان أفراد أو شركات. ففي إيرادات 2025 السنوية أنتروبيك حققت 9 مليار دولار إيرادات. أما بقى في إبريل 2026 فالرقم ده كبر ل 30 مليار دولار، فالطلب مهول. ولكن في حاجة بقى بتحصل بشكل موازي كده مقلقة شوية، وهي ان المؤسسات صرفت مبالغ طائلة ولكنها دلوقتي ابتدت تتراجع شوية. ففورستر مثلا لقت ان المؤسسات هتأجل 25% من انفاق ال AI المخطط ليه في 2027. طب ايه بقى سبب الموضوع ده؟ ان المصاريف المهولة على ال AI دي من المؤسسات لم تحقق النتيجة المطلوبة منها. MIT درست 300 مشروع AI adoption في شركات، لقت ان 95% منهم ما قدروش يحققوا عوائد مالية من المصاريف دي. طب هل المشكلة في التكنولوجيا؟ لا، التكنولوجيا شغالة بشكل كويس جدا. امال المشكلة فين؟ ان الصرف ده ما كانش ليه اهداف واضحة نعرف نقيسها، فنعرف احنا بنصرف في الاتجاه الصح ولا لا. كمان الشركات جابت تكنولوجيا كتير جدا صرفت عليها ملايين ومليارات، ولكن سيستم الشركة نفسها وعملياتها غير مهيأ لاستخدام ال AI بالشكل الأمثل. واحنا اتكلمنا عن الموضوع ده في فيديو سابق هنا، انه الشركات اهدرت مليارات الدولارات في مصاريف على ال AI لانها ما توجهتش بالشكل الصح. جارتنر بتتوقع ان 40% من مشاريع الايجنتك AI هيتلغوا في 2027، واقل من تلت المديرين بس اللي قدروا يحققوا نتائج مالية ملموسة من الارقام اللي دفعوا في الاستثمارات لل AI. فالعاملين دول الطلب اللي تزايد بشكل جنوني ودلوقتي بيرجع ادى الى ان المستثمرين في موقف حرج، وده اللي خلى مايكروسوفت تخسر 11% من قيمتها السوقية في يوم واحد لما اعلنت انها هتصرف اكتر على ال AI. في يناير 2026 مايكروسوفت اعلنت انها خصصت 190 مليار دولار رأس مال لل AI في 2026. النتيجة ان السهم نزل 11%، وده اكبر انخفاض في يوم واحد من سنة 2020. نفس الكلام حصل لما امازون اعلنت انها هتنفق 200 مليار دولار من رأس مالها، سهمها نزل لاكتر من 10%. ايه سبب دوت؟ ان الشركات لما بتعلن انها هتصرف كتير على الاي اي اكتر من اللي المحللين متوقعينه، ده بيبقى خبر سلبي بالنسبة للمحللين، لانهم بيشبهوه باللي
حصل فيه كابلات الألياف الضوئية في التسعينات. إيه بقى اللي حصل في الفترة دي؟ في أواخر التسعينات شركات الاتصالات مدت آلاف الكيلومترات من كابلات الألياف الضوئية استعدادا للانفجار المتوقع في حركة الإنترنت. طبعا رؤيتهم كانت صح وحركة الإنترنت انفجرت فعلا، ولكن ده خد وقت كبير. في البداية المستثمرين بنوا طاقة استيعابية تفوق بكتير طلب السوق أصلا، فلسنوات فضلت معظم الكابلات غير مستخدمة، والشركات اللي بنتها خسرت أموال ضخمة، والمستثمرين الأوائل دفعوا الثمن مع إن رؤيتهم كانت صح على المدى البعيد. وده نفس اللي بيحصل في ال AI infrastructure دلوقتي. التكنولوجيا حقيقية والطلب بيجي وهيجي، ولكن هياخد وقت عقبال ما يتم استخدام هذه الطاقة الاستيعابية اللي الشركات بتستثمر فيها. طب الوقت ده احنا بناخده ليه؟ عقبال ما الشركات تفهم التكنولوجيا وتدخلها في السيستم بتاعها، والموظفين يتدربوا عليه، والشركات تفهم ازاي تستخدمه وتحطه في قوائمها المالية بشكل صحيح وتعرف تتوقعه. فكل ده بياخد وقت. فالفجوة ما بين اللي بيتبني وما بين اللي السوق قادر يستوعبه هيفضل المستثمرين يدفعوها لسنين طويلة. طيب بعد بقى ما فهمنا الكونتكست دوت ازاي الشركات تدير مصاريفها واستخدامها لأدوات الذكاء الاصطناعي، إجابة السؤال ده محتاجة تغير في المايند سيت على 3 مستويات. اللاير الأولاني إننا ما نتعاملش مع الذكاء الاصطناعي على إنها برامج عادية. يعني إيه الكلام ده؟ المؤسسات في العادي بتخصص ميزانية السنة اللي هتدفعها على برامج الذكاء الاصطناعي، ولكن المشكلة إن الذكاء الاصطناعي ما ينفعش يعامل بالطريقة دي، ولكن الأقرب ليه هو موديل الكلاود، بمعنى إنه متغير بندفع على قد الاستهلاك وممكن يتضاعف 3 مرات في شهر واحد من غير ما حد ياخد قرار واعي بالتصرف ده. ممكن موديل AI agent جديد يصدر يكون غالي، ممكن فريق معين لقى يوز كيس عالية القيمة ومع ذلك هي بتكلف توكنز كتير جدا، ممكن سبرنت شغال قاعد مشغل لوبس أكتر من المعتاد. فأي حاجة من دول تقدر تحرك الرقم بشكل كبير جدا من غير بقى لا مشتريات ولا ميزانية ولا الهوا. في يونيو 2026 جي ار ستورمنت المدير التنفيذي لفين اوبس فاونديشن قال انه في الفترة الأخيرة ابتدى يسمع الشركات بتقول ان احنا صرفنا اكتر من 3 أضعاف ميزانية التوكنز اللي احنا حاطينها للسنة كلها. وده مش مشكلة تخطيط، ده تصنيف خاطئ لمصاريف ال AI إنها اتحطت في الفئة الثابتة. فالإنفاق على ال AI لأنه متغير فهو محتاج layers حوكمة خاصة بيه، ولازم يكون في داشبوردز تراقب الاستخدام ريل تايم وأشخاص مسؤولين عنها علشان يوقفوا نزيف الاستخدام لما يحصل. أوبر عملت كده بالظبط بعد الأزمة اللي اتكلمنا عنها في أول الحلقة، بنت داشبورد فردية لكل موظف وحطت له سقف لاستخدام ال AI توكن ومسار موافقات معينة ياخدوها في حالة ان هم عايزين يزودوا عن الرقم دوت. تاني حاجة بقى هو تغيير مفهوم وحدة قياس استثمارات ال AI. يعني ايه الكلام دوت؟ زي ما قلنا ان الشركات مش شايفة نتيجة من استثماراتها في ال AI. المشكلة دي هي مشكلة قياس، لان الشركات مش قادرة تعرف النتيجة اللي حصلت على الورك فلو بتاعها، وبالتالي مش قادرة تدافع عن المصاريف دي قدام السي اف او. فوحدة القياس الصح مش كام عدد الموظفين اللي انا استبدلتهم ولا عدد السيتس اللي انا شاريها. وحدة القياس الصح هي الاوتبوت لكل دولار انفق على الذكاء الاصطناعي، ولازم الاوتبوت ده يكون كريتيكال في الورك فلو بتاع الشغل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ايه التكاليف اللي انت اتحملتها لكل فيتشر بعتها للعميل، تكلفة ما انفق على مشكلة تم حلها للعميل، المصاريف اللي اتدفعت على العقود اللي تتراجع. المشكلة ان الربط ده مش موجود دلوقتي ولسه بيحصل له ديفلوبمنت، وطبعا ده هياخد وقت مش قليل. المفهوم الثالث او اللاير الثالثه بقى اللي احنا محتاجين نغيرها، اننا بدل ما نركز على سعر التوكن هيرخص قد ايه في المستقبل، لا احنا نركز على الحالة اللي احنا موجودين فيها دلوقتي، ازاي نعمل لها اوبتمايزيشن بشكل صح. فاكرين البرامج اللي كانت بتنزل عشان تنظم استخدام الكلاود؟ نفس
نفس الفكرة في ال AI. في عمليات زي الموديل راوتينج والتوكن كاشنج والكونتكست كومبريشن، دي كلها ممكن تتنظم بشكل صح عن طريق سوفت وير بحيث يقلل التكاليف. الموديل راوتينج ده انك تبعت الاسئله البسيطه لموديلز ارخص وتحتفظ بالموديلز الكبيره للمهام اللي انت فعلا محتاجها فيها. ده بيقلل تكاليف التوكنز من 40 ل 60% من غير اي تراجع في جوده تاديه المهام. اما بقى التوكن كاشنج والكونتكست كومبريشن، دول بيستخدموا علشان يخزنوا الكونتكست والاوامر المتكرره ويعاد استخدامها، فبالتالي ما تفضلش كل شويه تتبعت للموديل وتكلفنا توكنز كتير. وده بيعالج مشكله تضاعف التكلفه مع استخدام الايجنتك اي اي مع الوقت. في يونيو 2026 لينكس فاونديشن اعلنت عن اطلاق توكينومكس فاونديشن عشان تعمل اداره لتكاليف التوكن بالتعاون مع جوجل ومايكروسوفت واي بي ام وجي بي مورجان وسيلز فورس، لان حقيقي تكاليف التوكنز بقت مصدر قلق للسي اف اوز. فالهاردوير في المستقبل هيتحسن وتكاليف التوكنز هتنزل اكتر وعصر الدعم هينتهي قريب، والاسعار في الاخر هتعكس اقتصاديات مستدامة. ولكن عقبال ما ده يحصل، الشركات المفروض تكون شغالة على هيكلة بنيتها التحتية للاستخدام الامثل للاي اي، وتضع انظمة قياس ومراقبة وحوكمة صحيحة لاستخدام الاي اي علشان تجني الثمار المرجوة منها. شكرا واشوفكم على خير الحلقة الجاية. باي باي.